Skål, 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 skål. دكتور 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 دكتور. هلا والله شباب، شو اخباركم؟ رجعنا فيديو قمزناها شباب. فيديو اليوم بس عف عضلاتك، عف عضلاتك شوي شوي شوي، عف عضلاتك بابا. مو من تسوي هيك انت راح يتمون عليك وما يسمعون كلامي. شباب فيديو اليوم حتى ابو فله ال noob الى الغنى. ابو فله تحياتنا لك، انت اكبر noob، تلقى player ودانيال ما لاقي player. عبد والله عم ذاك. شباب فيديو اليوم شباب فيديو اليوم اخر مرة ادور player دانيال. اليوم مو بس انا ودانيال، اليوم جبنا ويانا احد اعضاء ال squad الفيضي. اليوم ويانا جعفر بشوف. جبنا ويانا جعفر حتى يساعدنا بالبحث عن ال flare. خرب يومه مو flare، شلع قلب والله العظيم. طبعا شباب اللي ما يعرف شنو السالفة، اللي اول مرة يتابعنا، دانيال هذا دانيال بحياته ما لازم، يعني لازم flare بس ما بيطلقه، لو يشوفه مطلوق وما يقدر يلوته. دانيال حلمه يلزم ال flare ويطلقه بالجو. اليوم راح اخر فيديو بس والله حتى تعبت. اليوم اخر مرة ندور له ال flare، لقيناه لان المتابعين قالوا لي بالانستغرام، تابعنا انستغرام رابط بالوصف دائما ننزل اشياء حلوة، وايد قالوا لي دور له ال flare دور له ال flare. اليوم اخر يوم على بقول لك بابا كتلتني حتى تموت. شباب كافر عليك الله، شباب حطوا لنا like واشتراك اذا كنت ما مشترك، فعل جرس التنبيهات، حطوا لنا لايكات شباب اليوم كلش لايكات شباب. شدري تقول؟ like بس قد ايش كان 100 100 يا شباب يقول لكم وصل هذا الفيديو 100,000 like، فلا تقصرون ويانا ولا تقعوا على الفيديو. شباب اليوم راح ندور على ال flare الدرنفيس فحص. ايش درنفيس فحص؟ شنو هاي؟ اللي ما يعرف الدرنفيس فحص هذا اللي يدورون بالكهرباء. شنو هاي لقيت شو اسمه؟ نزلت ثاني، نزلت. لا ما بعدنا شنو انا squad. لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف، ما لك يلا دانيال يلا يلا جعفر، خاف تلقى flare، بس اقف نحكي، خاف تلقى flare، كبه واشرد اشرد، لا تبقى ما مو يقتلونا ويروح على مال. دانيال انت ظلابت بالبيوت، ظلابت بالبيوت، انا راح ادور flare واجي. اول شو اسمه القاه يا ربك. لا يا اخي دانيال عاجم وين ما انت؟ انا هاي لو ابطل هاي السالفة مال تعشيق السلاح. لا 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 لا. يا دانيال اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. دانيال همتي تخاف. طالع بالمسدس. شوف دانيال. game ثاني، game ثاني يا ولد. جعفر اخذت الطيارة بعد انت انزل بالحاويات وانا داير راح انزل المطار، اذا تلقى ال flare اخذ سيارة وتعال لنا، واذا نلقى ال flare ناخذ سيارة ونجي، بس نجيك مو بالحاويات، هنا نتقابل على الجسر يا ولد، المقابلة راح تصير على الجسر. هذا باقي باقي مال حشيش باقي. لا على مود نلقى، خاف لا نلقى، لا سهل. يلا جعفر نزلنا. تيمور عب تيمور عبني. يقول لك عوفه تيمور هذا. هذا راح في تيك توك. هي هذه كتلة. تيمور عمري اذا شوف الفيديو اتمنى تعذرنا، لان من محبته لك جاي يحكي هيك، مشاهدك الله شاهد متابعك انت وشراسه واترو تحياتنا لكم، بس هو من محبتكم من محبته بيكم جاي يحكي وياكم هيك. يلا بابا، يلا يلا حبيبي، جهز نفسك. جعفر، لا الكعبة. دو يا ربك. دانيال حبيبي، سلام عليكم. ويو. راح ولك مو يموت. نموت. بابا. حنطرد. ويانا شرد، هسه لو اكو شغله شردنا هم شرد. لا يا الله. يا الله، لا الكعبة. يا عمي لو بس لو عرف اموت بس. الا finish هذا وجهي. وداعتك دانيال، الا هذا finish. راح اطب بنص وافنشه واطلع. السلام عليكم. عليكم السلام. خمسة. تيمور. طب لو طبيت كنت انا فنشي. طلعوا لي 4 نفرات بوجهي. والله حرام. ولك دعوة تيمور. أطبعون حطلالي. صدق شبانة جلالي. هذا ثاني يقول يا رب. لا لا يا ولد، تدري شنو؟ هذا الضباب اللي الوعيب القويين يطلعون. شو يظلون؟ يظلون بس النوبات مثلنا. فخلنا نبقى بيه عمود بلكي الله نلقى. والمطار الحاويات وين؟ شنو المطار الحاويات؟ لا لا حاويات. جعفر 3 ابني. 3 مسوية بالحاويات. 100%. يا ولد الصوت عالي. يا ولد ثالث game، ثالث game. بس مو عليه، بس راح نعبر، راح نعبر، راح نعبر من الحجم. انت قاعد الطيارة؟ تعال تعال شورك، تعال شورك. طم ثاني. يلا يلا وصلنا وصلنا دانيال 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 وصلنا وصلنا. ويانا 1 2 6 7. تيمور عمني. خلاص تيمور، تيمور مع احتراماتي لك موتني ترى. ولك دانيال ابوي وين الله نلقى ال flare ونشرد يا ولد. اول جعفر اذا تلقى اول وشرد، اخذ دانيال وشرد، ما لك علاقة بيه. بس احنا نلقى سلاح، احنا نلقى ال flare. نلقاه نلقاه ان شاء الله. جاي جاي والله والقاه يا ولد. يابا يراد له بخت، والله العظيم يراد له بخت. القى دانيال وشرد. شنو نلقى دانيال وشرد؟ نلقى ال flare وشرد. بلا تعالوا. شنو تعالوا؟ وتنو تعالوا شنو؟ وينك جاينك والله. انا شعلي، انا شعلي. اوقف، راح توقف. صو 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 هنقتلهم ونطلع. بابا صوت. بس انا مشيت فنشتك فنشتك كذا دانيال. ها ابو فزعتك. هو انت عطوا دينك كفو يا شيخ. غلط. كافي هسه، خلينا نلعب يا رب. push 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 push. لو 200 لو عندنا هو دانيال. اذا هسه لقينا دانيال، اذا هسه لقينا flare، شنو شعورك وانت ميت؟ ايش قد اضربك بعد؟ ايش قد اضربك؟ تعال هداد هداد تعال. جوني جوني جوني. بالله عليك يا ولد، بعض بعض. اصبح عليك بوجهي. ولا رجعت عليه. ولا رجعت. تعال تعال. خاف عليه دائما. انت دور دم وانت تدمج بيه منه. جعفر جاء طبوني. جعفر لا يجيك هذاك، لا يطالع. مدمج مدمج. نكتة؟ يلا جعفر هذا راح يطلع damage كلش لول bot. ابلع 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 وغير squad يطول حتى ال flare نسيناه. تحية خاصة للحاويات، عمي سقطنا الحاويات وقتلنا ايش قد قاتل؟ انا 6 وانا 5 ودانيال 0 و flare ماكو. راح ننزل بعد game، اخر game يا ولد. لا بابا قال والله دورنا هواي علي. خطة الحاويات بعيدة ما حد راح ينزل بيها جعفر. هاي تقلب واشنطن. عارف هاي الخطة الزينة يا ولد. اريد لا مو تقول شو اسمه school school كلهم ب school. لا school يعني يجي ما بيها ذاك. ما لك علاقة، لا اليوم كله ب school. دانيال هاي انت فتح العام صيحة بالطيارة school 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 طالع school طالع school. يلا school school بالطيارة بابا، بالطيارة بالطيارة مو هسه بالطيارة جعفر يمكن بتخبصون الطيارة خبيصه. school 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 كلكم صيحوا school. ناس صيح ناس school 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 school. دكتور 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 دكتور. مو هسه مو هسه من تطير الطيارة من تطير الطيارة. يلا الزم موبايلك الزم موبايلك. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. بابا عمو تعال حبيبي تعال. school school يا ولد اقوى لاعب school. اقوى لاعب school. يلا يا ولد الجلاد المدري شنو ينزل school. يلا يلا حبيبي تعال بسرعة. اسكت لا تغلط لا تغلط لا تغلطوا يا ولد لا تغلط. تعال على صح. دكتور دكتور نزلوا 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 كلنا نزل كلنا نزل كلنا نزل. شنو؟ ايه ايه 30 يعني الحاويات بس احنا يا ولد راح نلقى flare نلقاه خطة عسكرية راح نسوي ملتة ملتة يا ولد. تعال بسرعة. المنطقة مر بيها. مطار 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 يا ولد مطار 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 مطار. اي يا ولد على خطة عم خطة سووها ضيم ما حد مسويها قبل. يلا بس 4 شوف ولا واحد ولا واحد. بابا ارقص ارقص. هسه هاي شنو هاي يا ولد؟ قبل لا انزل الحاويات كبار لكم لو الحاويات flare flare والله شباب. بس قبل نحكي بابا نحكي نحكي شباب. حاويات بس انه إيه؟ يعني حاويات بس انه معقولة ما نلقى flare. اذا ما لقينا flare يا دانيال انت صدق صدق فكر يعني صدق صدق. يلا 1 2 3 let's go. flare ولا flare. انا فكر. لا مستحيل. واخيرا اعترف بنفسه. لا مستحيل. انت شنو دانيال؟ تعال. يقول تعال وراي. لا اعطيني اياه. تعال تعال تعال. لا اعطيني اياه جعفر، اعطيني اياه الي. تجلون ترى. لا الي الي. وقت الثمين تجون لا طبعا. وينك انت غير صارت علي. انا الي الي يا جعفر. اعطيني يا جعفر، جعفر اعطيني. اعطيني يا جعفر، جعفر اعطيني انا. لا لا لك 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 لك. تعال تعال والله لك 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 جعفر. جعفر روح اعطيه جعفر، جعفر. هذا شو يراد لها؟ يراد لها دق ورقص. سيد الامير استاذ. يلا يلا دانيال. يلا بالدور. يلا اطلق اطلق لا سيد. اطلق ال flare. ايه يلا يلا يلا. اللهم صل. على محمد. رقص رقص رقص. يلا رقص رقص رقص. جت الطيارة يا ولد. هوب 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 هوب، جت الطيارة جت الطيارة. يلا كوني كتلنا. ارجعوا الى اماكنكم. اقول لك بس لا ضربنا خارج ال zone. ربك نص ال zone. ارجعوا الى اماكنكم. ها بعد شو تريد؟ تعال تعال العب العب وقف. تعال تعال. تعال لقينا flare. لقينا flare. لقينا flare. ولا ابلع حبيبي هم لقينا flare. يلا. اوه تعبت تعبنا. ولك واحد صوت يمنا. ها دانيال لقيت لك ال flare ولا لا؟ ولك هذا فوق. تعال ارجع اصعد ارجع اصعد ارجع اصعد. طاح داني. تعال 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 تعال. انا صعدت. من صعدت ولك؟ يا ابو دروب. ها ايش لقيت؟ واخيرا لقينا flare يا وليد. يلا يلا كل شيء ما اخذت كل شيء ما اخذت كل شيء ما اخذت كل شيء ما اخذت كل شيء ما اخذت. والله هاي. يا هي. هاي. شنو هي؟ دو ذبه الزم سلاحك. يلا loot. اوه لا. ايش لقيت؟ الوت انا سلوت؟ وين لقيت flare قدام؟ تعال خذ لو تجيب. دانيال كعبه واضح. لهنا راح ننهي الفيديو شباب. لقينا flare وبعد لا حد يدز لي بالخاص بال tag. لقينا flare على قناة دانيال. دانيال لقى flare. احلى تحية احلى تحية لجماعة ال flare. انا عشوائي انا عشوائي انا عشوائي. بس نحكي واقف نحكي. فهمت الفكرة شلون؟ شغل عقلك تلقى flare. دائما اذا الحاويات بعيدة هايط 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 ينزلون تبقى بس انت بالحاويات. انا وصلنا في شنو؟ ما تسوي روحك مطي وتنزل ويا العالم. وتنزل ويا العالم ويضرطونك الضرط عود انت لاعب قوي تنعلس بعد اخوك. سويناه ونعلسنا. فكر فكر مثل ما فكرنا. مثل ما فكرنا تفكير غبي. انا وصلنا نهاية الفيديو. bye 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 bye.